عندما أرادت هذه المسنة الفرنسية البكاء على أطفال وأهل فلسطين، ارتدت كوفيتها الفلسطينية. دار الموضة والأزياء الفاخرة لوي فيتان حين أرادت زيادة مبيعاتها عرضت للبيع أواخر شهر مايو عام 2021 على موقعها الإلكتروني شالا من صنعها ويحمل علامتها، لكنه ببساطة عبارة عن كوفية فلسطينية بسعر بلغ $705 أمريكية، مع تعديل بدا لدار الأزياء ربما بسيطا بأن تكون الكوفية بألوان بيضاء وزرقاء على غرار علم إسرائيل. ورغم أن دار الأزياء لوي فيتان هي من أثارت الجدل الأكبر، لكنها ليست الوحيدة التي استوحت من الكوفية أزياءها الراقية، بل سبقتها ولحقت بها ماركات موضة أخرى شهيرة. أما جوجل عملاق محركات البحث فكان له نصيب أيضا من كوفية الفلسطينيين، بأن ربط بينها وبين الإرهاب. فما أن كان أي مستخدم يكتب سؤالا بالإنجليزية ماذا يضع الإرهابيون على رؤوسهم، حتى يجيب جوجل الكوفية، قبل أن يعود القائمون عليه ليعتذروا عما فعلوا. فرق كرة القدم والرياضيون ما عادوا يكتفون بعلم الفلسطينيين لدعمهم، بل تظهر الكوفية في كل مناسبة لمساندة القضية الفلسطينية. فما سر هذه الكوفية التي كانت هاجس الاحتلال البريطاني ومن بعده الإسرائيلي، حيث حاولوا وما زالوا يحاولون القضاء عليها بكل السبل، ولازمت الزعيم الفلسطيني ياسر عرفات حتى آخر يوم من حياته، وباتت على أعناق الكثير من مناصر القضية الفلسطينية بالعالم، وأشهرهم الناشطة الأمريكية ريتشل كوري التي قتلها الإسرائيليون وهي ترتدي الكوفية الفلسطينية. فكيف انتقلت الكوفية من غطاء رأس للمزارعين البسطاء إلى رمز وطني وعالمي مقاوم، وفي بعض الأحيان إلى ماركة أزياء راقية مع محاولة وصمها بالإرهاب، خاصة مع خروج تصريحات مثيرة للجدل لإسرائيليين قالوا فيها إنهم إن تخيلوا مشانقهم فستكون حبالها مجدولة من الكوفية. رحلة الكوفية. قبل عام 1936 وتحديدا قبيل الثورة الفلسطينية ضد الانتداب البريطاني، لم تكن الكوفية الفلسطينية أكثر من غطاء رأس مصنوعا من القطن أو الكتان باللونين الأبيض والأسود، ومعروف بأسماء عدة منها الحطة والشماغ وغطاء الرأس والوشاح، إذا اعتاد الفلاحون أن يضعوا الكوفية لتجفيف العرق أثناء حراثة الأرض وللوقاية من حر الصيف وبرد الشتاء. وترمز رسوم الكوفية إلى البحر وطائر فلسطين، ويتم ارتداؤها عادة حول الرقبة أو فوق الرأس. لكن الثورة الفلسطينية ضد الانتداب البريطاني جاءت لتخط قدرا جديدا لهذه الكوفية حين ارتداها الثوار آنذاك. فبحسب المؤرخين لأسباب سياسية وتكتيكية، بينها أن الجيش البريطاني كان يعتقد أن الثوار يرتدون الكوفية ليخفوا معالم وجوههم، ليقرر زعماء الثورة الفلسطينية عام 1936 توحيد لباس الرأس عند الفلسطينيين، فقرروا لبس الكوفية والعجال لرجال فلسطين بغض النظر عن المستوى الاجتماعي الذي كان يفرض على المزارعين لبس الكوفية ويتيح للأغنياء والإقطاعيين لبس الطربوش. وكان هدف قادة الثورة منع سلطات الانتداب من تمييز الثوار واعتقالهم. ولم يحل إخماد الثورة الفلسطينية حينها من استمرار الكوفية كلباس رسمي يعتز به الفلسطينيون، فارتبطت الكوفية بعدد من قادة الثورة الفلسطينية أمثال عبد القادر الحسيني في أربعينيات القرن الماضي، وليلى خالد عضو المكتب السياسي للجبهة الشعبية التي اشتهرت بخطف الطائرات في سبعينيات القرن الماضي.
شهرة الكوفية عززها إصرار الرئيس الفلسطيني الراحل ياسر عرفات على ارتدائها حتى آخر لحظات حياته، حتى أنه ألقى خطابه الشهير في الأمم المتحدة عام 1973 وهو يرتدي الكوفية، كما ارتداها الثائر الإيطالي فرانكو فونتيل الذي انضم إلى صفوف الثورة الفلسطينية عام 1975 وقاتل في صفوفه 22 عاما. زخم كبير أيضا تمتعت به الكوفية خلال انتفاضتي الحجارة والأقصى، عندما ارتداها الثوار الفلسطينيون ونقلت صورهم كل وكالات الأنباء، لتتجاوز الكوفية كل الحدود الجغرافية وتصبح رمزا لقضية فلسطين بكل العالم. وفي تسعينيات القرن الماضي كانت إسرائيل تحاول بشتى الطرق الحصول ولو على صورة واحدة للشاب عماد عقل الذي قاد حرب العصابات ضدها، إلى أن ظهر في صورة له وزعتها وكالة الأنباء العالمية وهو ملثم بالكوفية الحمراء. المهندس يحيى عياش صانع المتفجرات الشهير في كتائب القسام عام 1995 لم يعثر له على أي صور أيضا باستثناء صورة وحيدة وهو يرتدي الكوفية الحمراء، ما اضطر إسرائيل لتوزيعها على كل نقاط التفتيش، ما جعل هذه الصورة واحدة من أشهر صور الفدائيين الفلسطينيين. كما ظهر محمد ضيف القائد العام لكتائب القسام عام 1994 ملثما بالكوفية حينما أعلن عن خطف الجندي الإسرائيلي نخشون فاكسمان، فيما اشتهر أيضا أبو عبيدة الناطق العسكري باسم كتائب القسام بكوفيته الحمراء في كل ظهور له. شهرة الكوفية تعززت في العالم كرمز فلسطيني عابر للقارات، عندما قتل الجيش الإسرائيلي ريتشل كوري الناشطة الأمريكية المدافعة عن الفلسطينيين عام 2003 وهي تتوشح بهذه الكوفية وتحاول منع جرافات الاحتلال من هدم منازل الفلسطينيين في رفح جنوب قطاع غزة. رئيس الوزراء الإسباني الأسبق خوسيه لويس ثباتيرو اشتهر أيضا بتقبيله الكوفية وارتدائها بعد خطابه الشهير الذي انتقد فيه إسرائيل. وأنت إن ارتديت يوما الكوفية الفلسطينية، هل سيكون بدافع الدعم للفلسطينيين أم تلبية لنداء صيحات الموضة؟